في ناس بتعدي العربيات وفي ناس بتحب الجو كارت، لكن احنا النهارده قررنا نمزج الجنونين مع بعض. قدامك كورفت صغيره، لكن مش اي كورفت، دي متسلحه بمحرك 4 سلندر بيولد 130 حصان من اول مسمار لحد اول لفه. هنعيش رحله بناء تخليك تقول هو انتوا بتفكروا ازاي. اهلا بيكم في حلقه جديده من تعديلات مجنونه، السلسله اللي بنشوف فيها اغرب واعنف تعديلات العربيات على مستوى العالم بس بطريقتنا احنا. انا محمد حمدي، وتعالى نشوف هوس التعديل بيعمل ايه. قبل ما نبدأ ادعمنا وانزل دوس لايك واشترك في القناة لو لسه جديد وفعل الجرس وخليك دايما اول واحد يشوف الفيديوهات الجديدة. ويلا بينا نبدأ. ده بيكون بادي السيارة الكورفيك، واللي في الأساس بيكون عبارة عن لعبة أطفال. وزنه تقيل جدا حوالي 300 باوند، لكنه جميل وكويس جدا وفيه تفاصيل كتير قوي، واخد شكل السيارة الحقيقي. فإذا الخطة هنا اللي هم عملوا الفريم ده بيتركب في البادي عن طريق الانزلاق جواه. فإذا الخطة هنا إنهم هيفكوا الجزء ده وهيركبوا المكان اللي بتركب فيه العجلات. دي بتكون العجلات اللي هيركبوها، ودي بتكون عجلات مخصصة للجو كارت، لكنها بتكون أكبر شوية من العادي، وده عشان تاخد الشكل بتاع السيارة. أول حاجة بيعملها بيبدأ يفك كل العجل اللي كان موجود في السيارة القديم، بيشيل الإطارات وبعد كده بيشيل الإكسدام الأمامي. وهنا البادي ده بيكون عبارة عن قطع بتتجمع، فالإكسدام الأمامي ممكن يتشال عادي. هنا الإطار هيتثبت في الفريم لكنه هيكون خارج لبره شوية، وده عشان يدي شكل متوحش. أول حاجة بيعملها بيجيب بايب وبيبدأ يعلم عليها، بعد كده بيجيب الصاروخ وبيقطعها وبيعيد القطع تاني من قدام عشان تاخد الشكل الدائري، وبيكرر نفس العملية في الجهة التانية. بعد كده بينعم مكان القطع وبيبدأ يظبط الأبعاد عشان تكون قائمة، وبعد كده بيلحمها في الشاسيه وبيكرر نفس العملية في الجهة التانية. وهنا من المفترض إن البايب اللي زوده ده هيشيل القطعة دي، والقطعة دي اللي هتكون مسؤولة عن إنها تثبت العجل، وطبعا دي قابلة للحركة. بس هنا هيكون في مشكلة، لأن الجزء ده ممكن مع الوقت إنه يتني لأن هيكون عليه حمل كبير. فهنا الخطة إنه هيزوده لتحت شوية وهيعمل بار تدعيم من تحت. فتعالوا نشوف إيه اللي هيعمله. فبعد كده بيجيب بايب تانية وبيعلم عليها وبياخد الصاروخ وبيقطعها وبيكرر نفس العملية. بعد كده بياخد القطعتين دول وبيطلع على الشاسيه وبيجيب برضه بايب تاني طويل، وده اللي هيتركب تحت. أول حاجة بيلحم القطعتين اللي فوق، بعد كده بياخد البايب الطويل وبيقطع منه الزيادات وبيصنفر بالصاروخ مكان اللحام، وده عشان اللحام يكون محكم. بعد كده بياخد البايب ده وبيلحمه في الشاسيه وبيعيد لحام على كل الأماكن اللي لحمها قبل كده، وده عشان كل حاجة تكون قوية ومحكمة. وبكده يكون الجزء ده خلص، وده هيدي تدعيم كبير قوي للشاسيه. ندخل بقى على الجزء اللي بيكون من بره، وده اللي بيتركب فيه العجل. طبعا الجزء ده مش بيكون سوليد 100%، بيكون فيه سبرينج صغير بيدي سن التعليق. فتعالوا نشوف بيتركب ازاي. هنا السبرينج بتتركب على القطعة دي وبكده بتعمل سن التعليق، وده احسن ما تكون سوليد 100%. فتعالوا عشان نعمل الجزء ده اسمبلي. اول حاجة بيركب السبرينج وبيركب فوقها القطعة اللي هيتركب فيها العجل وبيبدأ يثبتهم داخل القطعة دي. بعد كده بيجيب مسمار طويل وبيدخل في النص، وده عشان يمسك كل القطع مع بعض. فبيبدأ انه يربطه بالمسدس، وده عشان يكون ماسك جدا لان ده ما ينفعش انه يتفك ابدا. بيكرر نفس العملية في الجهة التانية وبكده بيكون اتعمل لهم اسمبلي. فعلى طول بياخد اول واحد وبيثبته مكانه باللحام وبيتأكد بالميزان ان عمودي ومستوي، وبيلحم برضه الجزء التاني. وهنا اللحام بيكون ان انت بتلحم بونطه واحده من فوق وبتبدا تحرك الجزء اللي تحت لحد ما يظبط معاك وتتاكد بالميزان ان كل حاجه مستويه. بعد كده بتدي اللحام النهائي. فطبعا هو بيعمل كل ده وبيبدا يفنش باللحام على القطعتين، وده بيكون شكلهم النهائي بعد اللحام. بعد كده بيجيب العجل، وهنا العجل ده بيكون مختلف شويه عن عجل الجو كارت، وده لانه بيتثبت باربع مسامير زيه زي عجل السيارات العاديه. فطبعا هنا بيجيب قطعه، القطعه دي هي كونفرتر، ودي اللي هتساعده في انه يثبت العجله دي على الجو كارت. فعلى طول بياخدها وبيثبتها في العجله وبيربط المسامير بتاعتها. بعد كده بياخد العجل وبيثبته مكانه. والحقيقه ان العجله دي مثاليه جدا على العربيه، وده لان حجمها مطابق 100% وكمان شكلها متوحش وكويس جدا. وبيجيب العجله التانيه وبيثبتها مكانها، وده بيكون شكل العجل بعد التركيب. بعد كده بندخل على نظام الستيرنج، وهنا بيكون معاه 2 ستيرنج بوكس، واحد طويل وواحد قصير. فهنا هو يختار الطويلة
لأنها لسه جاية جديدة وكمان أكفأ من القصيرة. أول حاجة بيعملها بيجيب المحرك وبيحطه على الشاسيه وبياخد الستيرنج بوكس عشان يشوف هيتركب فين. فهنا هو بيقرر انه هيثبته تحت المحرك. فاول حاجه بيعملها بالصاروخ وبيشيل الطلاء اللي كان عليه وبيجيب قطع التثبيت وبيلحمها فيه، وده بيكون شكلهم بعد اللحام. فهنا هو بيشرح الفكره هتمشي ازاي وازاي الستيرنج بوكس هيتثبت تحت المحرك. فهنا هو بيعلم على الشاسيه الاماكن اللي هيتثبت فيها الستيرنج بوكس، وبدأ يثبت الستيرنج بوكس من الجهتين. والحقيقة دي فكرة ممتازة للتثبيت، بس طبعا كده نظام الستيرنج لسه مخلص لأن لسه فيه قطع التوجيه اللي هتتركب، ودي بيكون شكلها: أول حاجة بيجيب صاروخ وبيقطعها نصين، وبيجيب بايب تاني وبيقطع منه قطعتين طولهم 6 سنتي، وبياخد البايب ده وبيثبته في النص بين القطعتين اللي قطعهم. وهنا البايب ده هيكون عبارة عن إطالة بس، فعلى طول بيبدأ يلحم كل القطع وبيروح عشان يثبتهم في العجل. وهنا أحسن حاجة في القطعة دي إنها ممكن تطول وتقصر، وده بيكون شكلهم بعد التثبيت. وطبعا دول شغالين بكفاءة عالية جدا، ودي هتكون ممتازة جدا في الدريفت. فعلى طول بيرجع يكمل شغل في نظام الستيرنج عشان يكمله لحد عجلة القيادة. هنا بيركب باقي الوصلات وبيجيب بايب طويل عشان هيمده، فبياخد البايب الطويل ده وبيثبته. على طول بيجيب بيرنج وبيثبتها في مكانها، وبيبدأ بالدريل يعمل فتحات في الشاسيه وبيركب أول نقطة تثبيت. بعد كده بيجيب بايب تاني وبيبدأ يلحمه بحيث إنه يكون مستقيم لفوق، وبيركب فيه نقطة التثبيت التانية. بعد كده بيركب آخر قطعة فوق، ودي القطعة اللي هتركب عليها الستيرنج. على طول بيثبتها وبيلحمها مكانها، وآخر حاجة بيجيب الستيرنج وبيركبه. فعلى طول بيبدأوا يجربوا نظام الستيرنج، والحقيقة كل حاجة شغالة كويس، مفيش أي أخطاء. بعد كده ندخل على تركيب الكرسي. فعلى طول بيجيب بايب جديد وبيبدأ يقطعه وبياخده وبيلحمه في الشاسيه، وبيجيب بايب تاني وبيعلم على قد مقاس الكرسي من تحت، وبيجيب الصاروخ وبيقطعه وبياخده وبيلحمه فوق البايب اللي لحمه في الأول. وهنا الهدف إنه يخلي الكرسي عالي. بعد كده بيقطع قطعة صغيرة جدا من بايب وبيلحمها في الشاسيه، وبيلحم فوقها قطعة بايب تانية، وده بيكون الشكل النهائي بعد الحام كل البايبس. بعد كده بياخد الكرسي وبيحطه فوق الشاسيه وبيبدأ يعلم أماكن القطع، وبالدريل اللي بيقطع في البايبس اللي هو ثبتها، وبيجيب الكرسي وبيثبته مكانه، وبكده يكون خلاص ثبت الكرسي. بعد كده بيجرب يقعد عشان يتست الستيرنج معاه، وكل حاجة بتكون متوافقة معاه. بعد كده ندخل على الجزء الخلفي من تثبيت العجل. نفس الكلام، الجزء الخلفي لازم يكون قوي جدا، وهنا المرة دي جاب بايب تاني سمكه أكبر، وده عشان يكون أقوى. فهنا بيدخل على برنامج الكاد وبيبدأ بيصمم أول قطعة ودي اللي هتثبت العجل، وبيصمم قطعة تانية وبيطلع على ماكينة السي ان سي وبيبدأ يقطع كل القطع اللي هيحتاجها. على طول بيبدأ يشيل الزيادات، وبالصاروخ بيبدأ ينعم، وكمان بمسدس الدريل الصغير بيركب فيه راس صنفار وبينعم أكتر كل الزيادات. بعد ما بيخلص بيجي لعملية التركيب. هنا هو عاوز كل حاجة تكون محكمة، فبتجيله فكرة إن الجزء الخارجي هيسخنه والجزء الداخلي هيبرده جدا بالنيتروس. بعد كده هيدخلهم في بعض، وأول لما درجات الحرارة تتساوى كل حاجة هترجع تاني لطبيعتها. فعلى طول بيبدأ العملية دي، بيجيب الجزء الخارجي وبيبدأ يسخن فيه. بعد كده بيجيب الجزء الداخلي وبيفتح عليه النيتروس عشان يتبرد. بعد كده بياخدهم عشان يركبهم في بعض، وبيفضل يدق لحد ما الاتنين بيكونوا قطعة واحدة. بعد كده بيتأكد إن كل الزوايا قائمة 100%. فعلى طول بيبدأ يلحن كل حاجة، وطبعا بيكرر نفس العملية دي مرة تانية لأن المحور الخلفي بيكون فيه عجلتين، فلازم يكون من القطعة دي 2. فبكده بتكون القطعة دي خلصت. فعلى طول بيبدأ يثبت الأكسل الخلفي للسيارة، فبيجيب قطع التثبيت وبيلحمها مكانها. بعد كده ندخل على نظام الفرامل. أول حاجة بيجيب ديسك الفرامل وبيجيب قطعة قطعها قبل كده على السي ان سي وبياخدها وبيلحمها في ديسك البريك، وبيجيب قطعة بايب وبيلحمها فيها، وبكده تكون قطعة البريك دي خلصت. فعلى طول بيبدأ يستعد عشان يجمع كل الأكسل الخلفي. فأول حاجة بيثبت الفرامل، بعد كده بيركب قطع التثبيت، بعد كده بيجيب الجزء الخارجي اللي هيثبت فيه العجل وبيجيب معاه 4 مسامير. المسامير دي بتدخل في الآخر بالدق عشان تكون محكمة. فعلى طول بيركبهم وبياخد القطعة الخارجية وبيركبها مكانها في الأكسل الخلفي، وبالشنيور بيبدأ يعمل فتحتين عشان هيركب فيهم مسامير هتثبت وتمسك الجزء ده. فبعد كده بيجيب الإطارات وبيركبها مكانها. وتعالوا نبص بصة كده ونشوف وصلنا لحد فين. حقيقي لحد دلوقتي عملوا شغل كويس جدا. أخيرا الجو كارت وقفت على 4 عجلات، وطبعا لحد دلوقتي كل حاجة شغالة كويس جدا. ده غير كمان ان المحرك ده قوي وضخم جدا. فبعد كده بيدخلوا على البادي
لان كده لازم مكان العجل يتقطع. فطبعا عشان العمليه دي تتم بسلاسه هيبداوا يفكوا البادي كله، فعلى طول بياخدوا القطع الجانبيه وبيبداوا يقطعوا مكان العجل اللي ورا واللي قدام. فبعد كده بياخدوا البادي عشان يركبوه ويشوفوا ايه اللي هيحصل، هل كل حاجه هتكون تمام ولا لا. وهنا بيتفاجئوا كل حاجه بيرفكت 100%، لكنه بس هيضطر يقطع شويه قدام، لان زي ما احنا عارفين العجل اللي قدام بيتحرك لكن اللي ورا ثابت، واللي ورا مظبوط 100%. فعلى طول بيبدا يكمل قطع وبيشيل كل الزيادات اللي علم عليها. فبكده هو خلاص متاكد ان كده نسبه القطع مظبوطه، فعلى طول هيدخل على الجانب التاني وبرضه هيبدا يقطع بنفس علامات القطع الجديده. بعد ما بيخلص بيجيب البادي وبيبدا يجمعه على شاسيه، بيركب القطعتين اللي في الجنب وبيركب الاكسدام الخلفي، لكنه بيجي على الاكسدام الامامي ويبدا برضه يشيل كل الاماكن اللي موجوده مكان العجل وبياخده وبيركبه مكانه وبيبدا يجمع كل حاجه. تعالوا بقى نشوف هو كده وصل لفين. كده الجو كارت يعتبر خلص بنسبه 80%، مش باقي غير كل حاجه متعلقه بالمحرك وبس. نرجع لكم تاني. دلوقتي في حاجات كتير قوي تطورت، لان دلوقتي هيكون معانا محرك تاني جديد. المحرك ده هيتاخد من موتوسيكل جيكسير 750. كل حاجه هتتاخد منه حتى الوصلات الكهربائيه، وده كله لان المحرك القديم طلع فيه مشاكل كتير جدا، والحقيقه هو عاوز يخلي كل حاجه سهله. فيلا بينا ندخل على عمليه السواب انجن دي. اول حاجه هيشيل كل حاجه موجوده في البايك. هيبدا بوصلات التبريد، هيشيلها وينزل كل سائل التبريد. بعد كده هيشيل تانك البنزين وهيبدا يفك المحرك كله قطعه قطعه لحد ما يكون مش باقي غير المحرك بس. فعلى طول هيبدا يفك كل وصلات تثبيت المحرك. بعد كده هيقطع الجنزير ويشيله، وفي الاخر هينزل المحرك واحده واحده، وبكده يبقى خلاص شال المحرك. تعالوا في الاساس نشوف الفرق بين المحرك ده والتاني. طبعا باين قوي قد ايه المحرك ده نضيف واكيد مفيش فيه اي اعطال. فعلى طول هياخد المحرك عشان يثبته في الشاسيه، بيبدا يرفع المحرك عند المستوى المطلوب وبعد كده بيركب هيدرز المحرك. بعد كده بيجيب الداون بايب وبيثبته تحت الشاسيه، وبكده يبقى ركب المحرك. تعالوا بقى نشوف هيعمل ايه عشان ينقل الحركه من المحرك للعجل الخلفي. هنا هو بيكون ركب الجنزير اللي كان موجود في الموتوسيكل، فبعد كده بيكمل النظام ده وبيثبت كل حاجه مكانها وبيقفل الجنزير على كده، وبكده يبقى نقل الحركه خلص. ندخل بقى على عمل قواعد تثبيت المحرك، لان هنا هيكون في تحدي كبير. اول حاجه بيبدا يقطع كل البايبس اللي هيحتاجها، وهنا بيكون عددهم كبير شويه. بعد كده بياخد البايبس دي وبيبدا يثبتها في مكان تثبيت قواعد المحرك واللي هتكون بالشكل ده. بعد كده بيجيب بايب طويل وبيبدا يثبته من فوق لتحت عشان يكون ماسك في الشاسيه، وده بيكون شكل قواعد تثبيت المحرك. وهو هنا هيثبت المحرك من جهه واحده بس. ندخل بقى على توصيل الوايرنج. اول حاجه بيبدا يفك كل كابلات الكهرباء اللي كانت موجوده في الموتوسيكل وبياخدهم وبيركبهم مكانهم في المحرك. بيركب بوابات الانتاج وكمان بيركب العدادات وكل وصلات الكهرباء اللي بتتوصل بالمحرك وكمان الاي سي يو. وبكده يبقى انتهى من كل الوايرنج. طبعا حاجه زي كده ممكن تفتكروها سهله، لكنها ممكن تاخد يوم كامل عشان تتعمل. فبعد ما بيخلص بيبدا يشغل الكهرباء والعدادات بتستجيب وكل حاجه تمام، وكمان مضخه الوقود بتشتغل. وعلى طول لان الحماس واخده هيبدا يشغل المحرك عشان يشوف هيشتغل ولا لا. Okay, ready? Yeah. Oh, that sounds so good. That sounds so good. وفعلا المحرك بيشتغل، والحقيقه ان صوت المحرك جميل جدا. فما بيطولش وبيقفل المحرك لانه لسه ما ركبش نظام التبريد، فعلى طول هيبدا يركب باقي القطع. فبيركب الثروتل وبيركب الكلاتش. تعالوا نعرف الجو كارت ده بيشتغل ازاي. ده هنا اللي قدام بيكون الثروتل واللي ورا بيكون الكلاتش. تعالوا بقى ندخل على تانك البنزين. ده بيكون تانك البنزين اللي معاه. اول حاجه بيبدا يقطع تانك البنزين وبيكمل قطع في الجزء العلوي. بعد كده بيجيب قطعه صفيح وبيحط التانك عليها وبيعلم، وبيجيب الصاروخ وبيقطعها
بعد كده بيشيل كل الطلاء اللي كان موجود على التانك وبيلحم القطعة دي فيه من تحت وبيغير مكان فتحة تزويد الوقود، وبكده يبقى تانك البنزين الجديد خلص. فعلى طول بياخده عشان يثبته مكانه في المحرك، وبيجيب وصلات البنزين وبيبدأ يوصلها مكانها. بعد كده بيجيب دواسة البريك، ودي اللي كانت موجودة في الموتوسيكل، بياخدها وبيركب عليها قطع من المعدن، ودي بيكون هو اللي عاملها. بعد كده بياخد دواسة البريك وبيلحمها في الشاسيه، وبكده يبقى نظام البريك خلص. بعد كده بيركب كاليبر الفرامل. بعد كده بيجيب قطعة صفيح وبيثبتها فوق الجنزير، وده هيكون أمان ليه. بعد كده بيجيب البطارية وبيركبها، وهو هنا بيكون ركب فلاتر الهواء وركب عليهم سنسور درجة حرارة، والبطارية ثبتها داخل البادي عشان تكون بعيدة عن أي حاجة. بعد كده بيحط سائل التبريد في القربة وبيبدأ يلحم كل وصلات نظام التبريد، والرادياتير بيكون ركبه ورا الكرسي. بعد ما بيخلص بيجيب بنزين وبيبدأ يحطه في التانك وبيشغل المحرك، وتعالوا نشوف. وكل حاجة بتكون شغالة كويس بدون أي مشاكل. فعلى طول بيبدأ يجمع البادي ويقفل كل حاجة، وبياخد الجو كارت وبيشحنها وبيطلع على مكان فاضي عشان يجرب فيه. حقيقي شكل الجو كارت ده جميل جدا، وشكله من قدام متوحش واخد هيبة الكورفيت، وطبعا لأن فيه تفاصيل كتير فالبروجكت ده مميز. بعد كل الشغل ده اللي خد منهم شهور كتير، أخيرا جه وقت التجربة. فعلى طول بيشغل المحرك وبيبدأ يدوس، وتعالوا نتفرج. Oh man, okay. There it goes. حقيقي الصوت جميل جدا، هو محرك موتوسيكل الأربعة سلندر بيكون كده، وباين قوي إن الجو كارت ده سريع. هسيبكم تتفرجوا شوية على بعض اللقطات الجميلة. وبكده يكون خلصنا فيديو تعديل النهارده. الحقيقة أنا سعيد جدا بالتعديل ده، كورفة جو كارت مجنونة تخليك تعيد التفكير في كل حاجة عن الجو كارت، من أول فكرة المشروع لحد أول طلعة على الطريق. التجربة دي كانت مليانة ضحك وتحديات. لو الفيديو عجبك ما ننساش اللايك الجميل وسبسكرايب لو لسه ما اشتركتش، وفعل الجرس عشان توصلك كل الحلقات الجاية أول بأول. وسيب لي رأيك في الكومنتات، عايز أعرف إيه أكتر حاجة بتشد انتباهك، أو حتى لو عندك فكرة للحلقة الجاية. أشوفكم الفيديو اللي جاي، سلام.